لما بيكون عندك فكره حلوه جدا وحاطط فيها عصاره دماغك ومفكر فيها من كل النواحي ورايح بمنتهى الحماس عشان توريها لمديرك، فيروح هو معدل فيها فس كده من باب انه يحط التاتش بتاعه، ساعتها انت بتحس ان الفكره اتحسنت سيكه صحيح، بس بتبقى مش مبسوط بيها زي الاول وانت مش عارف ليه. مارشال في الكتاب بيقول ان انت كمدير ليك حق انك تحط التاتش بتاعك، مش عيب، بس في اوقات كتير التاتش ده بيحسن الفكره 5% بس بيدروب الاونر شيب بتاع صاحبها في التنفيذ 50%، لانك بعد ما قعدت تفعص في الفكره وتضيف تاتشات متعاصه غالبا، الموظف ساعتها بيبتدي يحس ان دي ما عادتش فكرته، بيبتدي يحس انها بقت حاجه تانية زي الجزمه الابيضس كده فيها شبه من فكرته صحيح، بس بيحس انها ما عادتش بتاعته، وبما انها ما بقتش بتاعته بيتضاعف احتمال انه ما يكملهاش للاخر. فمارشال بيقول لك في الكتاب لما يجي لك حد بفكره قبل ما تقعد تفعص فيها وتحاول تضيف التاتش بتاعك، اسال نفسك سؤال: Is it worth it؟ يعني هل الإضافة البسيطة اللي أنا هحطها على الفكرة دي يستاهل الأونر شيب دروب ريسك اللي غالبا هيحصل ولا لا؟ لو الإجابة لا مش مستاهلة، يبقى هن الراجل على فكرة